السلام عليكم. اليوم بتكلم عن تغذية كبار السن خلال شهر رمضان. أكيد أغلبنا عندهم أمهم وأبوهم في البيت، فايش رايكم أقول لكم طريقة أن نحول غذائهم إلى غذاء صحي. بطبيعة الحال تتغير الحياة والحالة الصحية تدريجيا مع مرور العمر، ويختلف معدل إحساسنا بالشيخوخة أيضا، وقد تساعد اختياراتنا الذكية في الطعام وحياتنا أيضا النشيطة في أن نشعر بالشباب وأن احنا نتمتع بالصحة. لم يعد الأمر سرا أن أسلوب الحياة والتغذية يزيد من نشاطنا ويبعدنا عن المرض كثر ما نقدر. التغذية من أجل شيخوخة ممتعة بالصحة أيضا سواء كانت تدريجية من سن 50 إلى 70، فإحنا نحتاج عناصر غذائية معينة تزيدنا من صحتنا، اللي هي بروتينات، كربوهيدرات، ماء، وأيضا ما ننسى الدهون الصحية. بعد سن 50 قد نحتاج عناصر معينة بكميات أيضا معينة، مثل البروتينات، الفيتامينات، أيضا فيتامين د، فيتامين ب، فيتامين A، والحديد والزنك وفيتامين B12 والكالسيوم. تتغير احتياجاتنا على حسب الحالة الصحية لكل شخص، والتغيرات العضوية أيضا المصاحبة للشيخوخة ما تنسونها قد تؤثر في هضم وامتصاص الأغذية، وأيضا الأخراج أعزكم الله. أن تناول قدر كافي من الأطعمة الغنية بالألياف قد يساعدنا أيضا على الوقاية من مضايقات الإمساك. إن النصيحة التي أقدمها لكم اليوم الخضار والفواكه، الإكثار من الخضار، وأيضا ممكن نحن ناكل الخوخ، البطاطس، أطعمة كثيرة قد تحتوي على ألياف تساعدنا. ما ننسى أن هي ما تكون غنية جدا بالسعرات الحرارية، لأن مع تقدم بالعمر استهلاكنا للطاقة أو حتى الحركة اللي احنا نسويها ممكن تكون قليلة، فهي كله يأثر على الأكل اللي احنا ناكله. فهناك عمليتين حيويتين خلونا أقول لكم عنها. العمليات الحيوية الأساسية صارت تستعمل الطاقة بدلا من معدل الأيض اللي يكون نازل. كبار السن يحتاجون لسعرات حرارية أقل أيضا، لأن حياتهم صارت أقل نشاطا، فالحل ممارسة رياضة بسيطة ممكن أن هي تناسبهم أو حسب أمورهم الصحية. هل يناسبهم المشي؟ في كبار سن يناسبهم السباحة، فكل شخص على حسب صحته وعلى حسب النشاط البدني اللي يقدر يسويه. مجرد أنه يحرك جسمه هذا شيء جدا جيد، ممكن أنه يقي من أمراض معينة. فالحركة احنا كثر ما نقدر أمنا وأبونا وكبار السن الموجودين عندنا نحطهم على الحركة البسيطة اللي تناسبهم. ودمتم سالمين.